الأسواق والسقوط الحر. ملخص سريع للحالة الحالية للأسواق وأهم الأزواج مع الأسباب بالمختصر المفيد. نبدأ بالباوند مقابل الدولار. هبوط قوي وصل صباح اليوم لمعدلات 1.05، والأسباب كالتالي: توالي رفع الفائدة على الدولار الأمريكي للمرة الثالثة على التوالي بمعدل 75 نقطة أساس. السبب الثاني اعتماد الخطة المالية لبريطانيا، واللي اعتمدت على تخفيض ضريبي غير مسبوق، الأمر اللي ممكن يرفع الدين السيادي البريطاني لمعدلات تصل ل 190 مليار جنيه استرليني، واللي سبب هبوط الباوند بنسبة تقارب 5%، وهذا الشيء لم يحدث منذ الحرب العالمية الثانية. رقم 3 المخاوف من ارتفاع معدلات التضخم في بريطانيا، وكل هذا حصل بالرغم من رفع معدل الفائدة من البنك المركزي البريطاني، يعفو الله. نروح للباوند مقابل الين. طبعا الزوج وقع بقوة بسبب الأخبار القوية الفترة الأخيرة، زي تصريحات تدخل بنك اليابان وتقرير المالية البريطاني السيء. المهم، الزوج داخل على منطقة طلب مهمة، ممكن نشوف تصحيح منها، بس مهم الحذر، لأن الباوند بشكل عام متوقع يضل ضعيف بسبب الأخبار السيئة الصادرة من الإمبراطورية اللي ما بتغيب عنها الشمس. وأخيرا اليورو مقابل الدولار. مش جديد الكلام على هذا الزوج، والأسباب جدا معروفة بتتلخص في التالي: قوة الدولار، واللي بالمناسبة مؤشر الدولار بيرتفع لمستويات قياسية بمستويات 113.280، واللي من سنوات طويلة ما وصل لهيك مستويات. ارتفاع المخاوف من التضخم في منطقة أوروبا إجمالا، وكمان تبعات الحرب المستمرة من روسيا على أوكرانيا، واللي توسعت رقعة تأثيرها لأوروبا كلها تقريبا، خصوصا فيما يخص إمدادات الغاز الطبيعي، والمخاوف من استخدام أسلحة نووية تكتيكية محدودة التأثير. لسه الاقتصاد العالمي يا جماعة على صفيح ساخن، نسب تضخم قياسية وإجراءات بهذا الخصوص بتزيد الطين بلة، ما بنعرف شو مخبي لنا العالم خلال الأيام الجاية. في النهاية أنا حبيت أحطكم في صورة ما حدث ليلة الأمس في افتتاح السوق لهذا الأسبوع، وزي ما كنا شايفين وزي ما كنا بنتابع إنه ما يحدث الآن هو تأثير لا بيانات اقتصادية، لا خطط اقتصادية حكومية، وأحداث جيوسياسية. بتمنى من الجميع إنه يحط في عين الاعتبار شيئين مهمين جدا: الحذر، وخصوصا في اتخاذ قرارات البيع والشراء، مراكز الدخول تكون مدروسة بعناية. رقم 2 الإدارة الصارمة لرأس المال، وخصوصا هذا الأسبوع اللي راح يحمل الكثير من الخطابات و التصريحات من محافظين أو مسؤولين في بنوك مركزية لعدة دول خلال هذا الأسبوع. كان معكم مهند دحلان من مجموعة سليم لخدمات المتداولين، شكرا جزيلا لكم.